السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا، اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. لا اله الا الله وحده لا شريك له. عايزه اقول لكم بصوا المطر، يعني ده حالنا طول فصل الشتاء او الاسبوع اللي فات ده كله. ده حالنا. طلعت لقيت السطح عايم زي ما انتم شايفين كده، مع ان الشمس طالعه قوي، يعني الشمس جميله بجد. الناس بقى محتاره في الوقت ده نعمل ايه؟ الفراخ نطلعهم ولا نقفل عليهم؟ نخليهم في الشمس ولا ندخلهم عشان الميه؟ بصوا هقول لكم دلوقتي انا بتعامل ازاي مع الطيور بتاعتي عشان نعدي فصل الشتاء ده على خير باذن الله. عايزه اقول لكم ان البط اللي قدامكم ده البطه دي امهم، يعني البطه اللي بتشرب دي ام البط اللي قدامكم ده. هي لسه بدأت بيض الايام دي. ولادها هم ما شاء الله، يعني هم دلوقتي بقى لهم اللي هم مش نحلين زي ما انا قلت لكم ان الفراخ البلدي بهدلوهم، اكلوا ريشهم، بقى الديوك تكسرهم ونتفوا ريشهم يعني. دي دوره غير دي على فكره، يعني دول مش سن دول حاجه اهو. بصوا دول حاجه والتانيين حاجه تانية يعني. دول امهم ابوهم مسكوفي وامهم بلدي، والتانيين بلدي خالص. فعشان الناس اللي بتسالني، وزي ما قلت لكم كده الديوك اللي كلت ريشهم لانهم ما كانوش متاقلمين على الجو مع بعض، فدلوقتي تاقلموا مع بعض والريش بدا يطلع، ما حبيتش اعزلهم وارجع ادخلهم تاني، سبتهم زي ما هم. نتكلم بقى ونقول ازاي إن يعني بصوا وقايه للطيور بتاعتنا في الايام دي عشان تعدي على خير، عشان شهر واحد ده باذن الله يعدي على خير. بصوا انتوا شايفين الشمس قويه جدا اهي، ما شاء الله قويه جدا، كفيله ان هي تنشف الميه دي وكل حاجه. طيب انا دلوقتي امتى احافظ؟ انا عايزه احافظ على طيوري من الفيروسات ومن الامراض ومن البرد ومن ده كله. اول حاجه ما ننزلش مضادات حيوي للطيور بتاعتنا على الفاضي والمليان. يعني ما اروحش مثلا الاقي فيه يا دوب سنه عطس صغيره كده اروح منزله مضاد حيوي. لا، لو في عطس او كخه خفيفه كده هقوم اجري بسرعه واقوم منزله ريفو اطفال، ريفو الاخضر، مش ريفو اطفال، ريفو او الاسبرين بتاعنا اللي بنستخدمه لينا ككبار يعني. هروح بسرعه منزله حبايه، هتجيب نتيجه حلوه جدا للبرد على فكره، بتجيب نتيجه فعاله للبرد. طيب حسيت ان في كخ او عطس زايد، يعني رشح في المناخير وعطس زايد، في الوقت ده اقدر انزل مضاد حيوي. طيب لو ما فيش ما نزلش مضاد حيوي. اكتر حاجه واكبر غلطه بيغلطوها الايام دي الناس اللي شغاله على مضاد حيوي ليل ونهار، شغاله ليل ونهار تنزل مضاد حيوي. الطيور كل ما بتكبر معاكوا كل ما مناعتها بتقوى لوحدها، يعني كل مرحلة بتزيد فيها او بتكبر فيها المناعة بتتقوى لوحدها. كل مرحلة الصغير مناعته ضعيفة طبعا، اما بيكبر شوية مناعته اقوى، يكبر شوية مناعته اقوى. بصوا البطاية شكل امها بالظبط ازاي. البطاية دي هي وامها شكل واحد بالظبط، يعني هو ذكر مش بطاية، بس شكل مامتها بالظبط سبحان الله. كلهم طالعين شكل مامتهم، مفيش حاجة طالعة لان ابوهم اسود خالص. زي ما قلت لكم كده، هتحافظوا على حاجه وهي صغننه كده هتاخدي منها اعلى انتاج لما تكبر، اعلى انتاج هتاخديه من فراخك او من طيورك لما بتكبر. الناس اللي طول الوقت بتنزل مضاد حيوي للطيور كده بتضعفي مناعتهم، كده بتعرضهم لاي فيروس. كمان زائد اصلا ان بيبقى فيه فيروس عند الطيور والناس ما بتعرفش، بدل ما تنزل رافع مناعه بتقوم منزله مضادات حيوي، تلاقي الطيور بتاعتها بدات تموت بالكوم كده، تموت كلها مره واحده، تموت. بصوا موت جماعي كده. يا جماعه بلاش مضاد حيوي، يعني انا بقول الكلام ده. انا لقيت حد كان سايب لي على الواتساب بتقول لي الفراخ بتاعتي كان عندها رشح كده والسطح مبحوح شويه، ورحت للبيطري اداني ده ما جابش نتيجه، زادوا اكتر، ورجع اداني ده مصوره لي علاجات كده وبعتهم لي على الواتساب، ورجع اداني ده ورجع اداني ده، مصوره لي 4 انواع، كل مره يعني 4 مرات، كل مره فيهم نوعين مضاد حيوي، كل مره فيهم نوعين مضاد حيوي. كل ما باخده مضاد حيوي كل ما الحاله بتسوق اكتر، كل ما بيعتصوا اكتر، كل ما البراز بتاعهم بيزيد اكتر، اللون الاخضر الزيتي ده او اللون الزيتي ده بيبقى فيروس. ما نحطش مضاد حيوي خالص في التوقيت ده. زي ما قلت لكم قبل كده ممكن ينزل يود او بتادين. يود المطهر، يود ده مطهر، ممكن يجيبه من اي صيدليه بطريقه عادي، او بتادين هننزل 2 سم على لتر الميه او 2 سم يود على لتر الميه. هنشتغل بالبصل والثوم، هنشتغل بالكرات. بصوا شايفين البصل والثوم والكرات والفلفل الاحمر والاخضر. الفلفل الاحمر والاخضر ممتاز جدا جدا، بيرفع المناعه جدا، فيه فيتامين سي، فحلو بيرفع المناعه، بيقوي المناعه جدا. هنشتغل بالاربع حاجات دول، بصل وثوم كرات وفلفل اخضر وفلفل احمر.
كمان عايزه اقول لكم ان الفلفل الحراق ده بيقتل اي فيروس او اي ميكروب في جسم الطيور. الناس اللي بتستهون بيه وبتقول فلفل ايه اللي استخدمه او شطه ايه اللي استخدمها، احنا بنقول استخدموا فلفل بدل الشطه. الفلفل بيبقى فيه فوائد حلوه جدا مع الحراره بتاعته، فبيقتل اي ديدان واي بكتيريا واي فيروس متنشط في جسم الطيور. استخدمي، هاتي الفلفل الاحمر والفلفل الحراق الاخضر وارمي 3 4 قرون كل يوم، مش حاجه للطيور بدل ما تجيبي ادويه. انا اقسم بالله العظيم ما بنزل اي ادويه للطيور بالمره، عشان الناس اللي بتقول لي دلوقتي انت بتنزلي ادويه ومش بتقولي لنا، لا انا تحصنت الشتاء المظبوطه زي ما قلت لكم. جبت لاسوتا نيوكاسل نزلتها مره، وجبت لاسوتا اي بي نزلتها مره. دي كان في شهر 10 لما عملت لكم فيديو وقلت لكم يا جماعه انا بحصن في شهر 10. تمام. بقى الوقت بقى بعمل وصفات طبيعيه، بعمل حاجات طبيعيه من البيت ترفع لي المناعه وتقويها. بقوي مناعه الطيور بتاعتي ما شاء الله. البيض حلو جدا، انتاج البيض عندي حلو جدا جدا. بعمل وصفات طبيعيه اللي بنزلها لكم دايما وبقول لكم انا بعمل الوصفات دي. ناس تقول لي طب احنا محتارين نعمل انهي وصفه. الوصفه المتاحه عندك زي انا مثلا المتاحه عندي دلوقتي السمك، بجيب السمك وبشويه وبنشفه جامد وبقوم عاملاه في الكبه وبنزله لهم على الاكل، او يتسلق ويتحط عادي ده او ده. انا بحب اشويه وانشفه واعمله في الكبه عشان افضل محتفظه بيه اطول وقت ممكن، وعشان ما اسلقوش لاني ما بحبش ريحه سليق السمك، بتعمل زفاره جامده في الشقه، فما بحبوش بصراحه الريحه دي. تاني حاجه كمان عندي مثلا وصفه البنجر والشطه، بعملها وبحفظها عندي في الفريزر اكياس زي ما وريتها لكم. بطلع كيس استخدمه البنجر والشطه او الفلفل الاحمر مع البنجر، حاجه كده وهم، حاجه ممتازه ممتازه ممتازه. عندي ده بعملها، عندي قشور بيض بعمله. يعني بشتغل بكذا وصفه، عشان الناس تيجي تقول لي طب احنا محتارين ومش عارفين في كذا وصفه انت منزلاها، هنشتغل بانهي وصفه؟ الوصفه المتاحه عندك والحاجه المتاحه عندك اعمليها. اي حاجه بترفع مناعه الانسان بترفع مناعه الطيور استخدميها. اي فيتامينات او اكل احنا بنستفاد بيه في جسمنا برضو الطيور بيستفاد بيه بجسمهم، هتعمليه برضو وهتلاقي النتيجه معاكي حلوه جدا جدا. ده بس عشان انا لقيت كومنت امبارح بيقول لي انت تستخدمي علاج لطيورك عشان كده في عز البرد وحلوين وكويسين. عايزه اقول لكم حاجه تانية، انتوا شايفين المكان التاني شمس لان المكان ده واطي فبيركز فيه الميه اكتر، لكن المكان التاني شمس، والمكان ده احنا بنزق الميه اللي فيه اول باول. انا ما بفتحش على طول يا جماعه غير نص ساعه لو في شمس. ما فيش شمس ما بفتحش عليهم، قافله عليهم طول الوقت. يعني في ساعه قافله على الطيور، في شمس بطلعهم نص ساعه بره بس، مش اكتر من نص ساعه. يعني هي نص ساعه على الايد كده تتعدي. يعني وقت التصوير بخرجهم عشان المكان جوه ضلمه ما فيهوش نور. كمان حتى لو منوره النور ما بيبقاش التصوير كويس يعني، فبقوم مطلعاهم النص ساعه بصور فيها وبقعد معاهم شويه وبقوم مدخلاهم جوه. عايزه اقعد بقعد جوه وانا قافله الباب عليا عادي جدا، او افتح الباب واقعد قدام الباب ما اطلعهمش بره. في شمس بخرجهم نص ساعه، ما فيش قافله عليهم عشان ما ياخدوش مني برد ولا يتعبوا. انا طلعتهم نص ساعه كده راحوا البط عام شويه في الميه كده، وهدخلهم دلوقتي واقفل عليهم. حبيت بس اعمل لكم الفيديو ده، يا رب يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه اي معلومه. لو عجبكم الفيديو اضغطوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناه. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.